الاجتماعي في دول افريقيا جنوب الصحراء، اي تونسي قال لك لازم يرحلوه من غاديكا. انا باش نحكي حاجه، كنت في اتصال بصديق عنده مشروع في الكوت ديفوار، قال لي حاط العلم تونس قبل اللي حاطه قدام المحل نتاعي في فخر ليا. قال لي راني من الضغط اللي يوصلني نحيت العلم خبيته لداخل وهذه روحت بها معايا، واللي يسالني يقول لي خي تونسي يقول راني مروكي، واللي يسالني يقول لي خي تونسي يقول راني مروكي. هذا اليوم التوانسة اللي موجودين غاديك. خلينا نعلقوا على الصورة ذو محمد. اش فما ما تعلق بربي امين، فما ناس تسمع فينا مش تسبنا، خليهم يمشيوا يقول يقلبوا مناظرهم، والتوانسه اللي عندنا خليهم يروحوا. فما المنطق هذا منطق الخراب الشامل، على اساس نسكروا على رواحنا. اي نسكروا على رواحنا منين باش نعيشوا؟ هذا يا اخي احنا وين موجودين؟ صدقني لا اكاد اعرف بلدي. تاريخ تونس الكل من قرطاجة العظيمة، احنا بلاد معناها تقوم على المبادلات التجارية. كنا ملوك المنطقة. تونس كانت هي تحكم في مكة، مكة اللي تحجونها تو كانت تخضع للسلطة التونسية في وقت السلطان الحفصي. هذه هي تونس. تونس كانت تحكم في الممر البحري في البحر المتوسط، يعني البابور الامريكاني ما يتعدى من هوني الا ما يخلص تونس. اليوم نقاو رواحنا معناها، يعني انه الرئيس يطلع يتكلم ويسبنا تو تعودنا 3 سنين، ويمكن هو لانه الف انه فماش ردة فعل. اما تطلع تتكلم انت تجبد الامم الاخرى، عبارة على واحد شد حجره اللطف عليكم ورماها في غديره متاع ماء. انت صحيح تتصرف في الحجرة، اما ما عادش تتصرف في حركة الماء. الارتدادات متاع الحجرة اللي رميتها ما عادش انت تتحكم في المدى متاعها. وانا المرة اللي فاتت قلت لك يا امين، احنا التوانسة ما احناش قادرين نتخيلوا كيفاش ينظرون.